السلام عليكم البنات. كما كتشوفوا هذه الجلابه وبغيت نبت فيها شي شوية ديال العقيق، يعني خدمتها بالكروشي فيها غير زواقه صغيرة، بغيت نبت فيها شي شوية ديال العقيق. بغيت نوريكم الطريقة، طريقه سهلة باش تنبتوا العقيق الجلابه ولا القفطان. ثم كما كتشوفوا يعني طرقت الخيط هنايا، غادي نزبق بهاد الشميشه هي الاولى نلصقها. يعني كما كتعرفوا هاد العقيق هذا كيكونوا فيه التقابي من التحت، يعني هما فاش غادي نشد الخيط على بركة الله. غادي نزكي الخيط في البلاصة اللي بغيت انا. غادي نعاود على الخيط ونعاود حتى نزكي الشميشه. من بعد ما زكيت الشميشه كي كتشوفوا هكا، غادي نجيب عقده اخرى اللي غندير في جنبها، يعني غادي نحطها هكا نقابلها معاها ونحطها. كما قلت لكم هاد العقيق كيكون مثقوب من التحت. خصكم غير تركزوا كيف بغيتو تخدموا، هي ساهله. ما زكيت هاد الوريده بحال هكا، خرجت الخيط من هنا، غادي نقابل ندير وحده اخرى من هنا بنفس الطريقة باش درت الاخرى. نتوما الزواقه كتبقى لكم اختيار ديال العقيق، صاروا الحاجة اللي تبغيو. بقى تعاودوا شي شوية على هاد العقيق واحد جوج مرات ولا ثلاثة باش ما بغيتش يتحرك. خرج الخيط من الجهة الفوقانيه باش نعاود نشد، يعني راه فيها جوج تقيبات، فيها جوج لتحت وجوج لفوق، باش تتزكي الخيط ما تيتحركش. غادي نعاود نخرج الخيط من الجهة الاخرى باش ندير وحده اخرى نقابلها مع اختها، يعني درت غير ثلاثة، غندير غير وريده صغيرة يعني ساهله بلا ما تحتاجي ديري حتى شي مجهود، غير تركزي مع العقيق وصافي. كنزكي العقيقة بيدي عاد نبدا نخيط باش ما تملمش يخسر ليا العبار. يعني كنلصقها. بال colle لا والو. داكشي باش كون كندير ال colle ولا ما غاديش نحتاج. بعد ما درت هادو الثلاثة هكا غادي نعاود نزوق عليها واحد شوية، ندير هاد الصغارات هادو باش يعطيو على هاد الديكور شوية زوين. هما راه متقوبين من التحت. كما قلت لكم تعاودوا عليهم واحد جوج مرات ولا، لحقاش الا باش ما يبداش يتحركوا من بلاصتهم. من بعد ما لصقت هادي غادي نخرج للجهة الاخرى، يعني هادي درتها بين هادو غندير وحده اخرى هنايا. ناخذ شوية ديال التركيز تعطيهم شي شوية الخاطر، حيت ما كيتلصقي بوالو. تركزي شي شوية. نتوما كما هكا ملي غادي نجي لهاد الجهة الاخرى وغندير بحال هكا من الجهة الاخرى. كما كتشوفوا كتعطي الديكور زوين بصراحة، ما كتحتاج لا مجهود لا والو. بنفس الطريقة باش خدمت هادو غنخدم واحد الاخرين مقابلين معاه من هنايا باش تجيني وريضه كاملة. يعني هانتوما كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها النهائي، هكا كتجي وريضه. هذه وحده اخرى. كنتمنى تعجبكم الزواقه.